إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله بالشباب. طبعا اليوم جايب لكم حساسية جوال، تمام؟ راح انزل لكم حساسية iPad وحساسية جوال، okay، وحساسية iPhone عادي، تمام؟ اليوم قبل عفوا، اليوم جايب لكم الحساسية headshot وثبات نسبة 75%، تمام. هسه قبل لا اروح للشرح مال الحساسية، اطلب من عندكم الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الإشعارات. طبعا راح يكون الرابط مال الكود مال الحساسية بالتعليق المثبت، وإذا ما عندك تليجرام اكتب لي ما عندي تليجرام وانطيك الكود، تمام. يلا خلونا نروح هسه للشرح مال الحساسية. Mercy! Fire! DJ Sözer Sepetçi. DJ Sözer Sepetçi.